عليكم، كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم بخير ان شاء الله. هذا الفيديو نلقاكم على خير وبخير. في هذا الفيديو هذا غادي نقدم لكم كونفيتور ديال الفريز. مادام ان الوقت ديال الفريز هذا نستغلوه ونصايبوا منه كونفيتور. عندي هنايا كيلو ديال الفريز، انا درتو في الثلاجه ونسيتو في الفريكو وهبطو لقيتو جمد. ملي لقيتو جمد قلت غادي نستغلو نصايب كونفيتور منا نوري للبنات اللي عندهم الفريز في الفريكو كيفاش غادي يستخدموه. انا ناخذ هذا الفريز ها هو، ملي هبطته من الفريكو لقيتو اصلا طلاق ليا السيرو ديالو بحال هكا كيجي. انا غنشد هذا الفريز هذا، واخا بنتي انا جايه، غنشد هذا الفريز هذا اللي داير بحال هكا، غنكب عليه السكر. هذا كيلو ديال الفريز، كيلو ديال الفريز فيه حتى 750 غرام ديال سنيده، هي كيلو الا ربع ديال سنيده. غادي ناخذ غنعبروا لكم بعبار ديال العنبه، هي 5 ديال الكيسان ديال العنبه. الا بغيتو ديروا كيلو تقدروا ديروا كيلو، انا ما بغيتوش حلو بزاف، غندير ليه غير كيلو الا ربع ديال سنيده، ما عامرينش بزاف. واحد، تقدروا تنقصوا ولكن ما تنقصوش بزاف. جوج، ثلاثة، ندير واقيلا غير 4 برك صافي، ما بغيتوش حلو بزاف. حنا مقبلين على شهر رمضان، ما غاديش نقدروا على الحلاوه بزاف. 4 صافي برك. صافي غناخذو دابا ونخلطو على هذا الشكل هذا. كما قلت لكم انا ملي هبطته من الفريكو لقيتو طلق ليا داك السيرو ديالو، اذا ما غاديش نحتاج نخليه 12 ساعه. نتوما خصكم تخليو الا كان عندكم طري 12 ساعه. انا ناخذ نخليه دابا تقريبا غير تذوب ليا ثاني، تقريبا واحد 6 سوايع، نص ديال المده نخليه واحد 6 سوايع وعاد نجيو باش نطيبوه. لهاد الفريز هذا غادي نحتاجو حتى واحد المعلقه صغيره ديال الزبده باش ما تكونش لينا ديك الكشكوشه. غادي نديروها من الفوق في الاول باش ما تعاوننا بديك الكشكوشه ما تتكونش. نخليوها هذه حتى نبداو نطيبو فيه ونوريكم كيفاش غنخدمو. صافي انا نخلط الفريز ديالي مزيان صافي على هذا الشكل هذا. صافي غادي ندير ليه السلوفان ونحطو يزيد يذوب فيه ديك السنيده ويطلق السيرو ديالو، ونعاودو نطلقوه مورا 6 سوايع. نتوما الا عندكم قلت لكم فريز طري خاصو ضروري يبقى ليله كامله تقريبا 12 ساعه. صافي هكا شتي الفريز هكا. بالنسبه للفريز اللي بغاه يكون رطب بزاف وجاري يطحنو، اللي ما بغاهش من مورا ما يطيب عادي يطحنو. اللي بغاه بحالي انايا كيبقاو فيه دوك الطريفات، انا شديتو قطعته رقيق بحال هكا على هذا الشكل هذا، نقطعته طريفات. صافي انا نخليه يرتاح كما قلت لكم. صافي نعاودو نتلاقاو باش نبداو نطيبوا الفريز ديالنا. من بعد ما خليته تقريبا ليله كامله انا جبدته دابا، درت ليه السلوفان من الفوق. ضروري ديروا عليه شي حاجه غطيوه باش ما توليش فيه ريحه ديال الثلاجه الا كانت عندكم شي بصله ولا هكا. انا نوريكم شفتو كي ولا السيرو ديالو هكا خصو يولي. ماشي مشكل الا بقات لكم سنيده لتحت، غير خلطوه وراه غادي يذوب في الطياب. صافي انا غادي عصرت واحد الحامضه، هاد الحامض هذا هو اللي غادي يحافظ ليه على اللون ديالو ويحافظ عليه باش ما يخسرش. صافي انا خلطت الفريز ديالي على هاد الشكل هذا ونخلطو فيه. بالنسبه لهاد الكشكوشه، هاد المعلقه ديال الزبده اللي غادي ندير هي اللي غادي تنقص لينا من الكشكوشه بزاف، ما غاديش تكون لينا، حتى اللي تكونات تكون قليله. صافي انا خلطته صافي داب ديك السنيده كيولي على هاد الشكل هذا، كيبقاو غير حبيبات قلالين ديال السنيده. البوطه غادي نديروها على نار مهيله، انا قصت عليها على هاد الشكل هذا. غناخذ الكوكوط ديالي ولا اللي عندكم نكب فيها الفريز ديالي، نخلط داك السكر. نتوما ما غاديش تحتاجوا تضيفوا الماء،
حيت هو اصلا طلق داك السيورو ديالو، ما تضيفوا ليه لا ما لا والو، غتخليوه غير على نار مهيله تقريبا 40 دقيقه، ما بين 35 و 40 دقيقه. نديرها هكا على هاد العافيه هادي، وناخذ هذيك المعلقه ديال الزبده وغادي نديرها من الفوق. صافي بهذا الشكل هذا. صافي انا غادي نخليه يطيب، وملي غادي يبدا تكون ديك الكشكوشه غادي ناخذ واحد المعلقه على هذا الشكل هذا ونبقى نصفيها بحال هكا، عاوتاني نحطها في شي طبيسين ونبدا نصفيها. المهم ملي بدا يغلى وتجمع ليا الكشكوشه نعاودو نتلاقاو، الا ما تجمعش ليا الكشكوشه صافي غادي المهم ملي يبدا غلا نوري لكم كيفاش هيكون. صافي البنات هو من بعد ما بدا تيطبخ دابا تقريبا درت ليه ثلث ساعه نص ديال الوقت. انا غادي ناخذ هاد الكشكوشه هادي ونبدا نحيد فيها على هاد الشكل هذا. صافي بنتي صافي ماشي هزها وتنخدم بها. حيد الكشكوشه ديالي على هاد الشكل هذا. صافي بحال هكا نبقى نحيدها غير من الفوق ونحطها في شي طبيسيل حدايا هكا. كل شويه نبقى نطلع عليها. شفتو ملي درت هذيك الزبده ما تكوناش هي كشكوشه بزاف، موالفه ما تنديرهاش ولا ما كانتش عندي. هكا ملي كنبغي ندير الكونفيتور ديما تتكون ليا بزاف ديال الكشكوشه، اكثر هي ديال الليمون. الكونفيتور ديال الليمون كتكون فيه كشكوشه بزاف ملي كنبغي نديرو. فدابا ملي درت هاد الزبده شفتو قليله وقليله بزاف. بالنسبه للبنات اللي بغاو يديروا الكونفيتور ديال الليمون فتا هو ساهل نفس الطريقه، وكديروا ديك المعلقه ديال الزبده صافي. شو تاع ديال الكشكوشه تجمعات ليا غير هاد شويه. دابا راه نقص الوقت وهو تيطيب، يلا تجمعات ليا هاد شويه ديال الكشكوشه. شوف قليله وقليله بزاف، تقريبا ما كاملاش معلقه كبيره. انا غادي نكمل هاد الكشكوشه القليله بحال هكا نجمعها. راه موالفه الكشكوشه راه كطلع تقريبا حتى لهنايا كتعمر بزاف. دابا ها نتوما راه ما كايناش باش ما تمحنكمش. صافي انا غادي نخليه بحال هكا. نزيدو هذيك ثلث ساعه اللي قلت لكم، تقريبا ساعه قل ثلث، ونعاودو نتلاقاو باش نوريكم كيفاش باش تعرفوا واش طاب ولا لا. سمحوا لي البنات انا نسيت ما قلت لكمش بلا في هذه المرحله هذه غادي نزيد الحامض باش ما يتاكسدش لينا الفريز. كنت شويه مبرصه مع بنتي حيت قلت لكم راني هازاها درت لها الفاكسان اليوم ونسيت ما قلتهاش لكم. اذا في هذه المرحله هذه غادي نزيدو هذاك الحامض، نص كاس ديال الحامض صافي نخليوه يكمل الطياب ديالو. صافي البنات الكونفيتور ديالنا جا على هذا الشكل هذا، كيجي خاطر واللون ديالو احمر. انا نجرب معكم تشوفوا كيفاش كيجي. واحد المعلقه يجي على هذا الشكل عاقد. شفتوا صافي ملي كيختار على هذا الشكل هذا صافي كتعرفوه بلا راه وجد. شفتوا حتى السكر ما فيه زعما السكر كثير، واخا هكاك جا حلو وكيجي المذاق ديالو رائع. زعما من اول مره يقدروا البنات يجربوه غادي يصدق ليهم، زعما ما غاديش تحتاجوا انكم زعما تعاودوا تجربوه غادي يخسر ولا شي حاجه. نتمنى ان الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها. ما تنساونيش بلي لايك ديالكم. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم.